السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا غادي نبداو فقرة أخرى اللي هي ترانزستور بيبولار. هو من أهم الفقرات في الدرس ديال الإلكترونيك دو باز. هو الترانزستور، وغنعرفوا علاش الترانزستور هو من أهم الفقرات. وكذلك الترانزستور هو من أهم الاختراعات ديال القرن العشرين، بحيث أن عند اختراع الترانزستور صافي قلبات رأسا على عقب الصناعات الإلكترونية، وولينا كنشوفو شي أجهزة اللي ما عمرنا كنا كنتوقع أنها تكون. وغنشوفو علاش أن الترانزستور ساهم في هذه الثورة في مجال الإلكترونيات. إذا الترانزستور هو واحد الاختراع كان اخترع من طرف 3 ديال العلماء ساهموا في الاختراع ديالو، ويليام شوكلي وجون باردين ووالتون هورسل براتون. وتم الاختراع ديالو سنة 1996. وهاد العلماء بثلاثة خذوا عليه جائزة نوبل، وهذا الدليل على الأهمية ديال هذا الاختراع. وفي هذا الدرس هذا نحاولوا نفهموا الدور ديالو، كيفية العمل ديالو، فين كنستخدموه في لي سيركوي ainsi de suite. شنو هو الاستعمالات ديال الترانزستور في لي سيركوي؟ لو ترانزستور utilisé comme un amplificateur de courant، كنستخدموه باش نامبليفيو لو كورون، سيتادير كنعطيو ان بتيت كورون في لونطري، كنحصلوا على واحد لو كورون اللي كبير في لا سورتي. و utilisé comme un switch، يعني فحال قاطع التيار، هذيك اون اوف. غير هو هاد السويتش ماشي ميكانيكي، يعني ما كنتحكموش به حنا، يعني ماشي كنضغطو، الا ضغطنا راه كنغلقو التيار كنخرجو. هاد السويتش هذا تيكون يعني تنتحكموا بهذا السويتش من خلال لو كورون نعرفوا هادشي. دونك يسوفي انك تعرفوا ان لو ترانزستور il est utilisé comme un amplificateur de courant ou comme un switch, c'est-à-dire on off. مرة sous certaines conditions تكون on، ou sous certaines conditions sous d'autres conditions تكون off. مناش تكون لو ترانزستور؟ دونك عندنا دو تيب ديال لي ترانزستور. عندنا ترانزستور NPN وعندنا ترانزستور PNP. في الديود كنا شفنا عندنا جونكسيون وحده، يعني عندنا PN ولا NP. في الترانزستور عندنا دو جونكسيون. لا بروميير جونكسيون هي NP ولا دوزيام جونكسيون هي PN، وهنايا لا بروميير جونكسيون هي PN ولا دوزيام جونكسيون هي NP. هاد لا بارتي هادي كتسمى ليميتور، وهاد لا بارتي هادي كتسمى الكوليكتور، وهاد لا بارتي هادي كتسمى لا باز. مزيان. بالنسبه للسامبول ديال الترانزستور في لي سيركوي، هو هذا السامبول ديال الترانزستور NPN، وهذا السامبول ديال الترانزستور PNP. الفرق ما بيناتهم هو هذا السهم هذا. بالنسبه للترانزستور NPN، لو كورون كيف كنعرفوا ان لو كورون لي زيليكترون دائما تيدوزو من الان للبي، سيتادير لو كورون تيكون داير بحال هكا، يعني كيمشي عند ليميتور. هو هذا لو كورون كيمشي عند ليميتور، هذا هو اللي كاين هنا. ودائما باش تعقلوا عليها، دائما لو كورون كيمشي عند ان، سيتادير غير عطاك هذا لو سامبول وقال لك واش هذا NPN ولا PNP، مادام هنا كيمشي عند ان سيتادير ليميتور ان والكوليكتور ان والباز بي. بالنسبه لهذا نفس الشيء، كنعرفوا ان الكورون دائما الالكترون تيمشيو دائما من ان لبي، سيتادير لو كورون غيكون غادي عند لا باز هي هذه، يعني ان لا باز هو ان. دائما لو كورون كيمشي عند ان، مادام مشى عند لا باز هي ان، دونك الوسطاني غيكون ان، الجناب غيكونوا بي. نتمنى ان هاد المعلومات تفيدكم باش انكم تعقلوا على هاد الجوج ديال الرموز. دابا غادي ندوزو واحد لابارتي حتى هي مهمه بزاف. دونك المود دوبيراسيون دو ترانزستور، يعني الاستعمالات ولا المود، يعني اشكال العمل ديال الترانزستور. كيف قلت لكم عندنا جوج الترانزستور، فيه جوج ديال لي جونكسيون. فيه جونكسيون ايميتور باز كنسميوها AB، في جونكسيون باز كوليكتور. دو جونكسيون غادي نبينها لكم هنا.
Donc هنا عندنا jonction émetteur base و jonction base collecteur. غنشوفوا فاش يكون G1 polarisé en direct, G2 polarisé, يعني les deux polarisations ديال G1 و G2 الأثر ديالها على المود ديال l'opération ديال الترانزستور. يعني أن فاش يكون G1 la première cas فاش يكون G1 polarisé en direct و G2 polarisé en inverse كيكون عندنا الترانزستور كيخدم في المود اكتيف. وغنشوفوا لي بروبريتي ديال المود اكتيف. جوست عقلوا على فاش يكون لي جي 1 لا جونكسيون ايميتور باز بولاريزي اون ديريكت و الباز كوليكتور بولاريزي اون انفيرس كيكون عندنا الترانزستور كي ترافايي دون لو مود اكتيف. وهذا لو مود كيتميز لامبليفيكاتور يعني امبليفيكاسيون ديال الكورون. بالنسبة فاش يكون G1 polarisé en direct ou G2 polarisé en direct كيكون عندنا le mode saturé, c'est-à-dire le transistor qui est comme un fil ou comme يعني un interrupteur اللي هو fermé. بالنسبة فاش يكون عندنا G1 polarisé en inverse ou G2 polarisé en inverse يكون عندنا le mode bloqué, c'est-à-dire le transistor comme un interrupteur ouvert, off. وفاش يكون عندنا G1 polarisé en inverse ou G2 polarisé en direct كيكون عندنا le mode inverse. وهذا le mode est rarement utilisé, c'est-à-dire يصير انكم تعقلوا على هاد les trois modes. Et merci pour votre attention à notre vidéo, Inch'Allah.